والله ما ادري ابطل لا، ابويا خوفني والله حرت. شلونك يوسف؟ هلا بميمو، صدق اللي انا سمعته تريد تبطل من المدرسة؟ ليش ميمو؟ شنو يوسف؟ ليش ابقى بالمدرسة؟ اصدقائي كل واحد لازم له معلم ويقرر بيهم، انا ما عندي معلم ومو زين بالدراسة، شنو فوائدتي بالمدرسة؟ اي شكو بيها؟ قل لابويا يلزم لك معلم وتصير شاطر. احنا امكانياتنا ضعيفة، ابويا منين له يلزم لنا معلم؟ يراد لك هم فلوس. والله انا بعد ما ادري كيفك، بس راح انصحك نصيحة، اللي ما عنده شهادة ما يسوى فلس. ماشي يا اخويا، انت ظل اقرا واحفظ، لا تضيع مستقبلك مثل ما انا ضيعت مستقبلي. انا راح اروح ابدل، باكر الصبح اطلع للشغل. قد غبي هذا، عاف الدراسة عمود الشغل يجيب فلوس. انتظرونا بجزء ثاني، خلينا نشوف ميمو شو راح يسوي.